السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلاب الصف الثالث المتوسط، اليوم إن شاء الله يا جماعة بنحل مع بعض اختبار رياضيات الترم الثالث، وإن شاء الله بكرة أو بعده كمان نجيب اختبارات بإذن الله على مدى 3 أيام. عندنا يا جماعة أول سؤال بيقول اختياري، إجابة صحيحة. رقم 1 بيقول إحداثيات نقطة رأس للتمثيل البياني يا شباب الموضح بالشكل المقابل هي مين؟ طبعا الرأس هنا يا جماعة ده الرأس، عندي من إحداثياتها ده 1 2، عندك من إحداث السين 2، وإحداث الصادي نزل تحت -1، يبقى 2 وكام و1 يا جماعة، دي الأولى أختارها. طيب هنا كده بيقول لي معادلة محور التماثل. محور التماثل ده يا جماعة اللي هو الخط ده محور التماثل اللي هنا كده، تمام كده. فده عبر عنه ازاي؟ عبر عنه س بتساوي كام هنا؟ بتساوي 2، يبقى س بتساوي 2. خدها قاعدة كده، أي خط رأسي يبقى س بتساوي، يعني مثلا الخط ده اسمه إيه؟ اسمه محور واي، بس الأصل اسمه س بتساوي 0. اللي جنبه ده يا جماعة هنا كده مثلا س تساوي -1، وهكذا. هنا س بتساوي 1، س بتساوي 2. طيب مقطع الصادي، يعني إيه مقطع الصادي؟ يعني المحور اللي عندي أو الخط ده المنحنى بيقطع محور صاد فين؟ بيقطع هنا يا جماعة النقطة دي كده، تمام كده. عندي مين؟ أدا 1 2 3، يعني عند صاد بتساوي 3. اختارها يا جماعة، صاد تساوي كام؟ 3. السؤال التالي 4. قيمة الجيم التاجة على العبارة يا جماعة س تربيع زائد 8 س زائد ج مربع كامل. امتى يا جماعة كل مربع كامل؟ إذا كان مربع نص معامل س. ده يا جماعة ده عبارة عن إيه؟ ده عبارة عن مربع نصف معامل س. طب معامل س ب8 يا شباب، نجيب نصه اللي هو ال4 ونربع. طبعا بيكون إيه؟ موجب وسالب، خلي بالك موجب وسالب مربع نص عامل س، لما تربع ده يدينا 16. يبقى يا جماعة عشان المجرد يكون مربع كامل لازم الجيم تكون بتساوي 16. إذا كان حاصل ضرب عددين صحيحين موجبين زوجيين متتاليين 224، فإن حاصل جمعهم يساوي كام؟ لما يقول لي يا جماعة طبعا زوجيين متتاليين معناها الفرق بينهم 2، ولو قال لي برضه فرديين، يعني مثلا الأول س يبقى التاني كام؟ إما أقول له س زائد 2 أو س ناقص 2، بحيث اللي قبله أو اللي بعده. خليها مثلا اللي بعده، ده ب224، تمام كده. ولو قلناها كده س في س ناقص 2 برضه، بحيث العدد والعدد اللي قبله برضه، صح يا شباب. طب لو قال لي هنا بدل زوجيين قال لي فرديين، الفرق بينهم يكون كام؟ برضه هيكون الفرق 2. طبعا يا جماعة هنا بدل ما أحل المعادلة دي أنا ممكن أحل بالتجريب. يعني مثلا انتوا عارفين كلكم إن 15 في 15 ب224 225، قريب الرقم ده جدا، فرق 1 بس. إذا يا جماعة هو بيكون حوالي ال 15 يكون جنبها. طب نجرب كده، مثلا الزوجيين عندك مثلا 12 في 14، 2 في 4 ب8، لكن هنا أولها كام؟ 4، إذا ده يا جماعة لا تصلح. طب نجرب كده ال14 في 16، ال4 في 6 ب24، أولها 4، يبقى نكمل يا جماعة. 6 في 1 ب6، وكان معانا 2 يبقى 8. 1 في 14 ب14، نجمع كده 4 12، ويبقى يا جماعة 2، صح كده خلاص. إذا يا جماعة نجمعهم يبقى 14 زائد 16 هتساوي كام؟ هتساوي 30. اختار يا جماعة 30. قيمة المميز المعادلة يا جماعة بتساوي كام؟ طبعا المعادلة عشان أحلها أجيب لها المميز أحطها في فرع قياسي، 2 س تربيع زائد 15 ناقص 11 س هتساوي 0. أرتبها يا شباب، يبقى 2 س تربيع ناقص 11 س زائد 15 بتساوي 0. صفر المسألة، أجيب الألف والباء والجيم. الألف عندك ب2، الباء بتساوي -11 ومعامل س، الجيم الحد الثابت 15. أعوض يا جماعة، المميز بيساوي إيه؟ باء تربيع ناقص 4 ألف جيم. عوض بس، باء تربيع يا جماعة 11 ب11 ب121 ناقص 4 في ألف اللي هي 2، 4 في 2 في ج اللي هي 15، يعني 121. 4 في 15 ب60 في 2 ب120 يا جماعة يساوي 1. يبقى الحل عندك يساوي كام؟
1 اختار لي رقم ده. سؤال 7. تبسيط العبارة يا شباب: 7 جذر 2 زائد 5 جذر 8 ناقص 3 جذر 2. اعتبر كلمة جذر 2 دي كأنها بالظبط س، بقول لك كده بالظبط 7 س زائد 5 مثلا، بس مش طبعا مش جذر 7، مش جذر 2، هخليها جذر 2 وهكذا يا جماعة. طيب الأول يا جماعة نبسطها. جذر 8 عبارة عن كام؟ عبارة عن جذر 2 في 4. الأربعة تطلع بره الجذر بكام؟ ب2، يعني هتساوي 2 جذر 2 يعني. تمام كده؟ عوض بس كده يا شباب. يبقى 7 جذر 7 جذر 2 زائد، طبعا 2 تضرب في 5 تدينا 10 جذر 2 ناقص 3 جذر 2. أجمع هنا يا جماعة، بعتبر جذرين دي كأنها س أو ص بالظبط، يعني 7 ص زائد 10 ص ناقص 6 ص، وهكذا يا شباب. ده ب7 و10 17 ناقص 3 يدينا إيه؟ 14 جذر 2 يا جماعة. حل المعادلة الجذرية يا جماعة دي كده. طبعا دي معادلة جذرية. ليه قلت عليها جذرية؟ إن الجذر تحت إيه؟ متغير اللي هو س. طيب أودي 5 طرف التاني بإشارة مختلفة، يعني هتبقى جذر 2 س. 5 ممكن بتلاتة يا جماعة دي 8. أخلص من الجذر بإني أربع الطرفين، يعني 2 س 2 س بس تربيع راح مع الجذر يا جماعة خلاص، بتساوي 8 في 8 ب4 وكام؟ و60. أما أقسم على الاتنين وأقسم على الاتنين، س هتساوي 32. تبسيط العبارة يا جماعة زي كده: جذر 90 س أس 4. ممكن تجيب لها جذر ازاي؟ ممكن أشوفها كام في كام مثلا، أو أحددها. 90 مثلا تتحدد على الاتنين فيها 45، على 3 فيها 15، على 3 فيها 5، على 5 فيها 1 يا جماعة. طالما جذر تربيعي يطلع بره الجذر بكام؟ بواحدة. طب دول تحت الجذر يا جماعة 2 في 5 ب10، يبقى الحل 3 جذر كام؟ جذر 10. طيب هقول له بتساوي أول حاجة هي 3 يا جماعة، سيب مسافة كده واكتب إيه؟ تحت الجذر 10. س أس 4 جذرها التربيعي س تربيع، هنا يا جماعة س تربيع جذر كام؟ جذر 10 اللي هي رقم س تربيع د. المجموعة التي تمثل ثلاثية فيثاغورس هي، طبعا يا جماعة فيثاغورس لو عندك مثلث قائم الزاوية زي كده، ده مثلا طوله ج، ده طوله أ، ده طوله ب، يبقى عندك الجيم تربيع هتساوي أ تربيع زائد الباء تربيع. تمام كده يا شباب؟ يعني بمعنى إيه؟ الوتر تربيع يساوي مجموع مربعات ضلعين التانيين. هاخد يا جماعة أي رقم هنا، مثلا الرقم الصغير 12 زائد 16، أربعهم وأجمعهم وشوف مثلا 12 تربيع بكام زائد 16 تربيع، وشوف الطرف التاني 20 تربيع يا جماعة. لو ده بيساوي ده أصبح قائم الزاوية. الوتر لو أكبر يبقى مثلث منفرج، لو أقل يبقى مثلث إيه؟ حاد. طب 12 في 12 يا جماعة بكام؟ دي ب144 زائد 16 في 16 ب256. طبعا ممكن تستعمل حاسبة براحتك. لما أجمع يا جماعة 4 و6 طبعا 10 صفر على 1 يبقى 5 و5 10 برضه، صفر على 1 2 و2 4 400. طب 20 في 20 يا جماعة 2 في 2 ب4، حط صفر 400 برضه. إذا يا جماعة أختار الأولى صح. المستوى الإحداثي المقابل يا جماعة عن بعد يعبر عن بعد المسجد عن المنزل يساوي كام؟ خلي بالكوا أنا ممكن أحل السؤال ده بأكتر من طريقة. الطريقة يا جماعة الأولى وهي الأسهل بفيثاغورس، أكمل بس المثلث ده القائم الزاوية فقط. هذا كده مثلث قائم الزاوية، ده طوله يا جماعة 4 وده طوله كام؟ 3. أجيب الضلع التالت اللي هو أعتبره ج، يبقى أقول له هنا الج بتساوي 3 تربيع زائد 4 تربيع. دي يا جماعة طبعا دي ج تربيع. طب لو ج بس الجذر التربيعي ربع ده ب9 ربع على 16، يعني الج بتساوي إيه؟ جذر 25 بتساوي 5. دي الطريقة الأولى يا جماعة. طب الطريقة التانية أقدر أحل باستعمال قانون مثلا المسافة، اللي هو بيقول إيه يا جماعة؟ الجذر التربيعي فرق السينات س1 س2 مثلا تربيع زائد ص2 ناقص ص1 تربيع جذر.
هنا يا جماعة النقطة دي كام وكام؟ دي عبارة عن 4 و3، ودي 0 وصفر. اعتبر دي سين 1 صاد 1، سين 2 صاد 2، يبقى 4 ناقص 0 و4 تربيعها برضه 16 يا جماعة. 3 ناقص 0 ب3 تربيعها ب9، ونفس الكلام بالظبط يا جماعة، دي نفس الكلام. السؤال اللي بعده، موقع التزلج أحد التلال كان على ارتفاع تلة يا جماعة كان 1000 متر، وزاوية ميلها اللي هي يا جماعة تلة اهي 18 متر 18. قدر طول راء، اللي هو يا جماعة هنا عندك مثلث قائم الزاوية في الآخر، ضلع القائم ده ب100 ب1000، والزاوية دي كام؟ 18. طب يا جماعة عشان أجيب الار دي أو الر، معلش الر، أطبق ده مثلثية عندي، ده بالنسبة لها يعتبر ده مقابل، وده وتر يا جماعة، مطلوب وتر، تبقى هي الدالة اللي فيها مقابل وتر الجا طبعا. أقول له هنا جا 18 هتساوي المقابل اللي هو 1000 على الوتر اللي هو الر. أعمل ضرب تبادل يا جماعة، يبقى مثلا أقول له هنا الار بتساوي كام والر بتساوي كام؟ 1000 في 1 ب1000 اسمة جا 18. طبعا دي لازم أستعمل لها الحسب، أقول له هنا 1000 اسمة جا 18 اللي هي الساين 18 تساوي 3226. يقول له يا جماعة الحل أهو 3226 بالحسب. السؤال اللي بعده، إذا كان المثلثان متشابهان فإن طول س بكام؟ مهم جدا يا جماعة أعرف كل ضلع ينظره مين. هنا أعرفه عن طريق الزوايا، مثلا زاوية واو بتساوي عين، أو ط زي كاف. إذا الهاء زي مين؟ زي 2. بقول لك مثلا 2 على 8، مثلا 2 على 8، آخد أي ضلع على نظيره، هتساوي الوتر هنا يا جماعة اللي هو س على الوتر هنا اللي هو كام؟ 16، وضرب تبادلي، يبقى عندك 8 س هتساوي 2 في 16 ب2 وكام و30. أنا مقسم يا جماعة على 8 وعلى 8، يعني س هتساوي كام؟ 4. أختار 4. قيمة جتا 42 مقرب لأقرب جزء من 10. طبعا زاوية غير خاصة أستعمل لها الحسب يا جماعة على طول. الجتا اللي هي عندك القوسين، أقول له هنا قوسين 42 تساوي، طبعا 7 4 يا جماعة من 10 هي 74%. أقرب حاجة ليها اللي هي مين؟ 7 من 10. أقرب حاجة 7 من 10. سأل المعلم طلابه عن الكتب التي يقرؤونها، فتلقى الإجابات دي 5 8 7 12. أوجد الانحراف يا جماعة المتوسط. خلاف في فرق كبير بين الانحراف المتوسط والانحراف العالي يا جماعة. طيب أول حاجة نحسبها هنا مين؟ نحسب المتوسط الحسابي، نعتبر مثلا كده س بار بتساوي مجموع البيانات اللي عندي 5 زائد 8 زائد 7 زائد 12 مقسوم على عددهم اللي هو كام؟ 4. دي يا جماعة متوسط الإيه؟ الحسابي. 5 و8 أو مثلا 15 25 2 وكام؟ 32 يا جماعة على 4 هتساوي 8. طيب هجيب الفرق المطلق، فرق القيم المطلقة بين كل بين المتوسط يا جماعة على 8 وكل عدد من البيانات مين اللي عندي. الفرق المطلق يعني هي كده زي سمشن أقول له 5 ناقص 8 قيمة مطلقة زائد 8 ناقص 8 قيمة مطلقة يا جماعة زائد 7 ناقص 8 برضه قيمة مطلقة زائد 12 ناقص 8 قيمة مطلقة. تمام كده، وأقسم كل ده على عددهم اللي هو كام؟ 4. ده اللي هو يا جماعة الام دي أو متوسط الإيه؟ أو الانحراف المتوسط. طب 5 ناقص 8 بسالب 3 ده قيمة مطلقة ليها يا جماعة كام؟ 3. 8 ناقص 8 صفر، خلاص بصفر. 7 ناقص 8 سالب 1 قيمة مطلقة بواحد. 12 ناقص 8 ب4.
على 4 يا جماعة. يبقى هنا 3 زائد 1 ب4 و4 ادينا 8 على 4 هتساوي كام؟ هتساوي 2. طبعا ده اسمه، قلنا تاني يا جماعة اسمه ايه؟ الانحراف المتوسط وليس الانحراف المعياري. يبقى أنا بجيب فرق القيم المطلقة بين المتوسط الحسابي ومين؟ وبنات يا جماعة سين عندك وأقسم على عددهم. دخل محمد وأربعة من أصدقائه قاعة المحاضرات. بكم طريقة مختلفة يا جماعة يمكن أن يجلسوا جميعا؟ يا شباب طيب قال لك في حاجتين على خلي بالك اهو. طالما قال لك صف واحد صف يبقى مضروب عددهم كام؟ محمد وأربعة يبقى 5. يبقى مضروب يا جماعة 5 اللي هو عبارة عن إيه؟ عن 5 في 4 في 3 في 2 في 1. طبعا ده كله يساوي 120. موجود في الحاسبة برضه يا جماعة. لو جيت فيها الحاسبة علامة المضروب هنا بس طبعا تحت تقول له شيفت الأول، تقول له مثلا كده 5 شيفت مضروب زي كده يا جماعة يساوي 120. يا شباب دي لو كان العدد، لو كان عندي هنا في صف، افرض كان قال لك مثلا يقعدوا على طاولة مستديرة يا جماعة. لو على طاولة مستديرة يا شباب زي كده الخمسة أنقص منهم واحد مضروب 4 بس اللي هو بكام؟ ب24. ده في حالة مين؟ لو كانوا في طاولة على طاولة دائرية. تسمى الحادثتان اللتان تؤثر نتيجة أحدهما في الأخرى. طالما الأولى تأثر في الثانية يا شباب يبقى اسمها حوادث غير مستقلة. زي كده أخدت مثلا كارت أو بطاقة من بطاقات بدون إرجاع تاني، إذا العدد نقص تبقى إيه؟ غير مستقلة. الأول أثر في التاني. عدد الحلول يا جماعة المعادلة س تربيع زائد 2 س 5 بتساوي 0. عددها كام حل يا جماعة؟ طبعا أنا هنا يا جماعة مجرد ما تشوف الاتنين دي الأس أكبر درجة عندك 2 المفروض عندك حلين، بس حلين ممكن يكونوا حلين حقيقيين أو حلين إيه؟ تخيليين. فهنا بحسب المميز اللي هو باء تربيع ناقص 4 ألف ج. وعلى حسب يا جماعة لو المميز ده موجب يبقى عندي حلين حقيقيين، لو بيساوي 0 يبقى عندي حل واحد مكرر، لو بيساوي سالب يا جماعة عدد سالب إذا ليس عندي حلول حقيقية، عندي حلول بس تخيلية. طب نحسب كده يا شباب الباء عندك ب2 أهي. طبعا هنا ألف، ده ألف يا جماعة ب1، الألف ب1 والباء بتساوي 2 والجيم بتساوي 5. طيب طبق كده بقت 4 يا جماعة يبقى 4 ناقص 4 في 2 ب8 في كام؟ في جيم اللي هي 5. يطلع في الآخر يا جماعة 4 ناقص 40 يعني هيديني رقم سالب 36 صح؟ إذا ليس لا يوجد عندي حلول إيه؟ حقيقية، عندي بس حلول تخيلية فقط. إذا كان يا جماعة الإحراف المعياري المجموع من البيانات يساوي 9 فالتباين يساوي كام؟ معروف يا جماعة التباين اللي هو عين تربيع بتساوي طبعا ده اللي هو مين؟ التباين. الإحراف المعياري بيساوي مين؟ عين. يعني يا جماعة جذر العين تربيع ده اللي هو مين؟ عين بس بنسميها عندك الانحراف المعياري. تمام كده؟ إذا التباين تربيع مين؟ تربيع الانحراف المعياري يبقى تربيع 9 و1 و8. درجات محمد في 5 اختبارات 8 9 9 10 9 إذا حسب الاختبار السادس على 8 يا جماعة. فالمقياس الذي سيتغير من فيهم؟ لو زودني هنا كمان 8 خلي بالك المنوال بكام يا جماعة في الأول؟ بدون 8 كم منوال 9 وبال8 يا جماعة برضه المنوال بكام؟ ب9 إذا ده لا يتغير. طب يا جماعة الوسيط في الحالة الأولى يا جماعة أرتب أشوف الوسيط تبقى 8 9 9 9 10. شوف كده معايا 1 2 3 4 5 الوسيط أهو اللي في النص. دي في حالة مين يا شباب؟ في حالة عندك في حالة الأولانية. لما أضيف يا جماعة 8 كمان 8 هنا أصبح الوسيط يا جماعة هو اللي بين دول مع بعض 9 و9 برضه يطلع في الآخر كام؟ 9. إذا الوسيط يا جماعة الآن يتغير. تمام كده يا شباب؟ الوسيط هنا بالغلط على المدى فعل من واحد.
فالمدى يا شباب، المدى في الحالة الأولى 9 ناقص 10 معلش، 10 ناقص 8 ب2. في الحالة التانية برضه نفس الكلام، مش هنغير برضه لن يتغير. طب متوسط الحساب يا جماعة، شوف كده في الأول بكام والتاني بكام. نمسح بس السبورة دي. في الأول مجموعهم على عددهم، 1 2 3 4 5، نعمل يا جماعة على كام؟ 8 زائد 9 زائد 9 كمان زائد 10 زائد 9 كده بيساوي كام؟ 45. لما أقسم يا جماعة 45 على الخمسة عددهم ب9، لو زودنا واحدة يا جماعة عليهم، لو زودنا واحدة يقول له كده 45 زائد 8 الدرجة الأخيرة، وأقسم على عددهم اللي هو كام في الحديد. عددهم هنا هيكون 1 2 3 4 5 واحد كمان يبقى 6. هيديني كام؟ اس دي 8 8 من 10 يا جماعة. إذا المتوسط حسابي هو مين؟ هو اللي اتغير. تبسيط العبارة ده يا شباب، أجيب جذر 50 بكام؟ 50 تقول لي مثلا كده عبارة عن إيه يا جماعة؟ 50 عبارة عن 2 في 25، ودي جذرها 5 يطلع بره ب5 يا جماعة، يعني 5 جذر 2، يبقى ده 5 جذر 2 على 5 جذر 2 يا جماعة، راح مع بعض يديني 1. عندي رمي مكعب لأرقام وقطعة نقود مرة واحدة بالنسبة للمئوية لاحتمال عدد زوجي وشعار. قلنا يا جماعة لما نلاقي كلمة و يبقى هنا إيه؟ ضرب، لو كانت أو يبقى جمع. طب نجيب الأول يا جماعة احتمال عدد زوجي. عندي كم واحد زوجي؟ رقم مثلا 1 2 3 4 5 6، اللي هي الأعداد الإيه؟ المكعب يا شباب. طب كم واحد فيهم زوجي؟ الزوجي عندك 2 وال4 وال6، يبقى كده احتمال زوجي ب3 كلهم 6. طب قال لي يا جماعة إيه كمان؟ وشعار. طبعا الشعار ترمي مكعب، ترمي نص ريال أو ريال، بيظهر لك إما كتابة وإما صورة أو شعار، شعار أو كتابة، صح؟ طب احتمال الشعار كم مرة؟ 1 من كام؟ من 2. يبقى يا جماعة أقول له كده احتمال زوجي وشعار هتساوي 3 على 6 اللي هي نص، ضرب نص يا جماعة يدينا إيه؟ يدينا ربع. الربع اللي هو 25%، معروفة دي. شوف كده يا جماعة سؤال التوصيل. معادلة محور التماثل يا جماعة دي عشان أجيبها أعمل إيه؟ أحسب السين. طب السين بتساوي إيه يا شباب؟ السين بتساوي، تحفظ القاعدة دي، سالب باء على 2 ألف. طب الباء هنا بتساوي 4، يبقى سالب 4 على 2 ألف بواحد يا جماعة، 2 في 1 ب2، هيديني سالب كام؟ 2. يبقى س بتساوي سالب 2 اللي هي عندك ألف. أحط هنا يا جماعة المفروض رقم 5 لام 2 يا جماعة، اللي هو التباديل في الحاسبة هي نفسها في الحاسبة هتلاقي 5 ب2. تمام كده؟ أحلها بأكتر من طريقة. الطريقة الأولى بدون حاسبة خالص، دي معناها إيه؟ معناها ده حاصل ضرب رقمين متتاليين أكبرهم 5، يعني ده بتساوي 5 في 4، طبعا دي بتساوي 20. أو بالحاسبة تقول له كده يا جماعة إيه؟ 5 شيفت ضرب، طب دي تحت موجودة عند الضرب إن بي آر، ضرب كام؟ 2 يساوي 20. السؤال اللي بعده، إذا كان جا ه بنص فقلنا قياس ه بكام؟ لما جه ه يا جماعة بنص يبقى اللي هي بس بتساوي الجا نص سالب 1 نص. في الحاسبة أعملها إزاي؟ في الحاسبة أقول له بدل ما أقول له الجا اللي هي شيفت، لا أقول له بدل ما أقول له الجا بس اللي هي ساين يا جماعة الساين، أقول له شيفت ساين. بقول له هنا شيفت ساين نص 1 على 2 بتساوي 30. أختار يا جماعة هنا إيه؟ بتساوي 30 اللي هي عندك المفروض أكتب هنا 2 جذر 25 بتساوي كام؟ بتساوي 2 جذر 25 ب5 يعني 10، اللي هي عندك المفروض ج. طالما قال لي يا جماعة الوسيط لازم أرتب الأول، يبقى 1 ثم 2 ثم 3
ثم 4 ثم 5. طبعا هنشيل الأول مع الأخير والتاني مع ده يا جماعة الوسط اللي هو كام 3 اللي هو عندك ده. شوف كده السؤال اللي بعده. إذا كان القطع المكافئ مفتوح لأعلى يعني يا جماعة كده فإن له قيمة صغرى. طبعا ده يا جماعة قيمة صغرى فعلا، الدالة بتنقص في الآخر بتزيد تاني، فدي قيمة تلاقي الرأس قيمة صغرى. طبعا الإجابة صحيحة. التمثيل بيان للدالة 2 س تربيع زائد 4 س ناقص 1 يكون مفتوحا إلى أسفل. إمتى يا جماعة يكون لأسفل؟ لو كان معامل س تربيع بسالب، لكن هو هنا موجب. إذا ده دي إجابة خاطئة. جا 30 زائد جا 60 بتساوي جا 90. لو أنت مش عارف تحلها إزاي ديت جرب في الحسب. احسب ساين 30 زائد كوزين 60 هيطلع بكام يا جماعة؟ طبعا الجا 30 هي نفسها جا 60 يا جماعة. طيب نتأكد كده بالحسبة. أقول له مثلا هنا ساين 30 وقفل القوس زائد كوزين 60 بتساوي 1. طيب يا جماعة جا 90 بتساوي كام؟ برضه بتساوي يا جماعة 1. طبعا دي لها شرح كتير، مش هتاخدوا الحاجة دي بالتفصيل في تانية ثانوي بإذن الله. يبقى دي إجابة صح. المعادلة 7 س ناقص جذر 6 تسمى معادلة جذرية. هنا يا جماعة إجابة خطأ. طب ليه؟ ما في جذر أهو. الجذر عندك بس على عدد، يعني ده في الآخر هيطلع عدد. جذر 6 هيطلع عندك 2 وكسر عدد وخلاص. إمتى تكون جذرية؟ إذا كان الجذر فوق المتغير نفسه السين زي كده يا جماعة. عدد طرق ترتيب الفائزين بمركز مراكز ثلاثة الأولى من بين 10 متسابقين سوف يحسب باستعمال التوفيق. التوفيق يا جماعة استعملوا امتى التوفيق؟ إذا كان الترتيب غير مهم. طب هو أنا بقول لك عدد ترتيب يا جماعة الفائزين المركز الأول تاني التاني يفرق كتير يا جماعة، لازم هنا الترتيب مهم، فهنا أستعمل التباديل. إذا دي إجابة خطأ يا جماعة. صح يكون التباديل اللي هي في الحسبة بعلامة البي. فصل حساب يا جماعة لأول 15 عدد طبيعي هو 8. هل الإجابة صح ولا خطأ يا جماعة ديت؟ طبعا فصل حسابي بيساوي بيساوي المجموع على مين؟ على عدد. الأول يا جماعة أحسب من 1 ل15 دي مجموعهم بكام؟ عندي قاعدة مهمة جدا حلوة جدا بيقول لك المجموع ده بتساوي ن على 2 مضروبة الحد الأول زائد الحد الأخير. طب ن عندك ب15 على 2 مضروبة يا جماعة الأول عندك بواحد، رقم 1 لحد 15، الأخير ب15. طبعا 1 زائد 5 ب16 يا جماعة. 16 على 2 فيها 8. اضرب ك8 ب15 هيدينا 120. نحسب يا جماعة المتوسط الحسابي. المجموع اللي هو 120 عددهم 15 يا جماعة يدينا كام؟ 8. يبقى الإجابة صحيحة. مجال الدالة التربيعية يا جماعة هي موجود عدد أقول له الحقيقية. خدها قاعدة كده يا جماعة. أي دالة كسرة حدود زي مثلا 3 س أس 3 مثلا أو أس 4 زائد 2 س تكعيب زائد 5 س زائد 2 بتساوي 6 مثلا زي كده يا جماعة. أي كسرة حدود يا جماعة. يعني ده كسرة حدود يا جماعة؟ يعني كل الأس عندك موجبة وطبيعية، عدد موجب وطبيعي زي كده، تمام؟ ليس فيها جذور ولا فاصلة ولا كلام من ده خالص. مجالها يا جماعة في حاليا عدد حقيقية طالما عظمى أهي. القمة دي زي ما قلت أي عدد س و9. مرافق العدد يا جماعة هو نفسه بس غير الإشارة بس اللي في النص، يبقى 3 ناقص جذر 5. في المثلث قائم الزاوية إذا كان طول ضلعين المثلث الزاوية 9 و12، طول ضلع الوتر يساوي كام؟ الوتر بيساوي الجذر التربيعي مربع 9 ب81 زائد مربع 12 يا جماعة ب144 هيديني جذر 225 اللي هو كام؟ 15. العدد أو الأعداد الأكثر تكرارا في مجموعة البيانات تسمى تسمى المنوال. تعد العينة جزءا من مجموعة أكبر تسمى العينة جزء من المجتمع. هنا بطريقة إكمال المربع حل المعادلة يا جماعة. طبعا يا جماعة إكمال المربع أول خطوة فيها إن أنا أخلي س تربيع وس مع بعض والرقم الثالث لوحده
هو هنا جاي لوحده خلاص. طب اللي بعدها أعمل إيه؟ أقول له أضيف مربع نصف معامل س للطرفين، اللي هو كام يا جماعة؟ قلنا هنا طبعا إضافة كلام. معامل س ب8 نصه ب4 موجب أو سالب 4. مربع يا شباب يساوي كام؟ 16. يبقى ضفت الصيغ دي الطرفين. الحل عندك أقول له س تربيع زائد ناقص 8 س زائد 16 يساوي 9 زائد 16. طبعا ده أصبح مقدار ثلاثي مربع كامل. مربع كامل هنا يا جماعة يعني الأول له جذر والأخير له جذر، وحاصل ضرب الجذر الأول في الأخير في 2 يساوي له في النص. شفت جذر 4 تمام كده، وهنا 1 ب4 في 2 ب8. ده أحلله إزاي؟ بتحل ككسر واحد فقط تربيع يا جماعة. جذر س تربيع ب س جذر 16 ب4 دي سالب هنا سالب هتساوي 25. أحلها إزاي يا جماعة ديت؟ أجيب الجذر للطرفين، يبقى س ناقص 4 بتساوي إما موجب أو سالب كام؟ 5. أحلها كده كمعادلتين يا شباب. أقول له كده إما س ناقص 4 بتساوي 0 ومنها بتساوي 5 ومنها س تساوي كام؟ مادة الطرف التاني بإشارة موجب 9، أو س ناقص 4 بتساوي سالب 5 يا جماعة ومنها س هتساوي طبعا سالب كام؟ 1 موجب سالب 5 ناقص 4. يبقى الحل عندك 9 وسالب 1. يقف رجل طوله 6 أقدام بعيدا عن قاعدة سارية على مسافة 21 قدم. يعني مسافة يا جماعة 21. إذا كان طول ظل الرجل 9 أقدام فما ارتفاع سارية العلم. طيب خلي بالك إن عندك هنا مثلثين متشابهين، المثلث الكبير والمثلث يا جماعة الصغير اللي هو ده. أو أستعمل حاجة هنا كمان، ممكن أقول لك مثلا طول الرجل على ظله يساوي طول العلم السارية على ظلها يا جماعة. ده برضه يحل اللي هو بالتناسب، نحلها بالتناسب أو بالتشابه. خلينا نحلها مثلا يا جماعة هنا بالتناسب. يبقى طول الرجل 6 على ظله اللي هو كام؟ 9 هيساوي طول سارية العلم اللي هي مثلا س أو ص مثلا. الظل يا جماعة عندك أهو، طبعا ظل كل دي 21 زائد 9 هيدينا كام؟ 30. بالضرب التبادل يا شباب 9 ص 6 في 30 ب100 وإيه؟ مقسم يا جماعة على 9 هو على 9 يبقى ص هتساوي 18 على 9 فيها الاتنين وحط 0 20 إيه؟ متر اللي هي سارية العلم. السؤال ج في عام 2024 ميلادي العام المسمى بعام الإبل شارك أحد ملاك الإبل في سباق الهجن مثلا ب8 مجاهيل و8 شعل و8 وضح و8 حمر. المجموع كله كام؟ 8 في 4 ب2 وإيه، لازم أجيب العدد كله. رقمت الإبل كل نوع بأرقام من 1 ل8. أوجد احتمال زوجي أو مجاهيل. هنا يا جماعة تلاحظ أو الأو دي بقى جمع. تمام كده؟ طيب بحلها ازاي يا جماعة دي؟ أول حاجة مثلا أجيب احتمال زوجي لوحده زوج. عندي يا جماعة كام عدد زوجي؟ لو خدنا مثلا أي واحدة فيهم المجاهيم أو الشغل أي حاجة، عندك أرقام من 1 ل8. 1 2 3 4 5 6 7 8. كم رقم زوجي يا جماعة؟ نصهم اللي هم 4. يبقى عندي 4 هنا و4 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 ف4 ب16 يعني هتساوي 16 على الكل 32. طيب احتمال يا جماعة مجاهيم. المجاهيم عندك 8 من كله كام؟ 32. هنا هقول له ايه؟ احتمال زوجي أو مجاهيم هتساوي احتمال الزوجي 16 على 32 ناقص أو زائد، معلش ناقص احتمال المجاهيم 8 32. هل يا جماعة في شيء مشترك بينهم؟ يعني بمعنى تاني، هل في عدد مجاهيم وعددها زوجي في نفس الوقت؟ طبعا عندك 4 أرقام اللي هم الثامن والسادس والرابع والتاني،
في المجاهيم دول عددهم إيه؟ زوج أطرحهم يا شباب. أطرح طبعا دي حوادث غير متنافية. تمام كده اتفقنا. حوادث متنافية لما يكون لا يوجد بينهم إيه نواتج مشتركة، لكن هنا نواتج مشتركة عندي فيه مجاهيم ولها عدد زوجي. أطرحها يا جماعة. 16 زائد 8 ب24 ناقص 4 يدينا إيه يا جماعة؟ 20 على 32. أما أقسم على 4 وعلى 4 هيديني هنا 5 على 8.